يلا في ايه يا كسلان؟ رح تصير تمانة. صار لازم تقوم. نيلكا، انت شريرة. شريرة؟ اليوم رح أعزف لك ديبوسي اللي بتحبه، ما تروحوا عليك. وهلأ رح ننتقل للتمرين الثاني. الإيدين لقدام، لفوق، عجنب، لتحت. يلا نبلش. لقدام، لفوق، عجنب، لتحت. لقدام، إيدين لفوق، عجنب، لتحت. يلا نبلش. لقدام، لفوق، عجنب، لتحت. لقدام، على جنب، لتحت. لقدام. وهلأ منشد ظهرنا لنبلش بالتمرين الثاني. عنا بالواقع تجارب إنتاج مشتركة كتير. مثلا في عنا رياح من الشرق مع الصين. Nous avons une bonne expérience avec la coproduction. Par exemple, avec la Chine, nous avons fait le film Vent de l'Est. شفتوا؟ Vous l'avez vu, monsieur? Non, لا. pas vraiment. يا رفاق، عفوا، مين بيلزق هيك؟ مو شايفين شلون مايلة من هون؟ خدوها لهون شوي صغيرة. أيوة كمان là là. شوي لفوق. J'ai oublié mes allumettes. Pardonnez-moi. لا، عليتها كتير. نزل كمان شوي. أيوة. Vous permettez? تمام، هيك تمام. خذ هي العصاية. ما بتطولها. C'est quoi ça? يلا حاول. Je vais les livrer. هيك هي العصاية بتساعدك انك ترفعها مرة ثانية. لا هون منيح. خلي السلم هون. أيوة تمام. لازم نعتذر منه. بنعتذر Non, منك. pas de problème. C'est مثل pas ما mal. شايف. Ça va. عندنا شوية مشاكل بس Pas de بسيطة souci. وبتنحل. Ça va. شو جاهزين نبلش؟ وينه مراتوف؟ تفضل تبلشوا بدونه. ماشي. في عندي خبرية ما بظن إنها رح تعجبكم. ومثل ما بتعرفوا قسمنا انعمل بشكل خاص ليساعد الدبلوماسية السوفيتية لحتى تحكي بلغة جديدة وقوية وكلها حيوية. وطبعاً أهم خطوة بالنسبة لشغلنا كان لازم تكون لقاء زعماء الدول بباريس، واللي مشانه اشتغلنا حوالي سنة على نظام اللقاءات الغير رسمية مع الصحافة، قصدي الموجز. للأسف اليوم عرفت إنه بالوفد المشارك بباريس ما حطوا أي ممثلين عن قسمنا. وليش عملوا هيك؟ طيب كيف هيك؟ هلا رح تصير كل اللقاءات مع الصحافة عن طريق الرفيق شويكو. لا تستعجلي روتا كارلوفنا، كل اللي عم يصير عرضة للتغيير. بالواقع بحسدك على تفاؤلك غريغوري فلاديميروفيتش. خلونا نبلش. أول بند، بدنا نجهز الزملاء للاستقبال بالسفارة الفنلندية. الاتحاد السوفيتي وفنلندا عم يحضروا لتوقيع. روتا كارلوفنا، عن إذنك شوي. يا رفاق، عم بتطلع عليكم ومستغرب. اليوم قسم تحليل المعلومات غير مسار التاريخ. نحن شو تعلمنا من هذا الشيء؟ شو تعلمنا من قضية باورس؟ إنه نقعد ونبكي مثل الصغار؟ إنه ما حدا معبركن؟ ولا ممكن نفكر بجرأة ونحكي بصوت أعلى مثلا؟ أنا دائما مع الحكي بصوت عالي. ايه لاحظنا هالشي. هن كل يوم بيبعتوا لنا أكثر من 10 مهمات، وطبعا نحن مهمتنا مو بس تنفيذ هدول ال10 مهمات. المهمة الأساسية لإلنا نلاقي من بيناتهم شو اللي فعلا ممكن يأثر على هذا الوضع. فنلندا ملف منيح، وهي مهمتك إيونوف، اشتغل عليها. بعدين قال هدو ممثل الحزب بطوكيو قطة جولوب، حط لي قائمة بالهدايا اللي نحن ممكن نبعتها. عفوا، بس قطة عايشة ولا خزف؟ شغلتك تعرف هالشي؟
طيب. المهمة اللي بعدها متعلقة بالفيلم الفرنسي السوفيتي المشترك نورماندي نيمان. العرض الأول 9 أيار. كأنه هي أهم مهمة. غريغوري فلاديميروفيتش، ما عم افهم قواعد الأهمية عندك. روتا كارلوفنا رح فهمك. بعد 10 أيام بباريس رح يلتقي ايزنهاور وخروشوف وديغول وماكميلان. منعرف هالشي. كتير منيح انك بتعرفي. بهي المحادثات لازم نلاقي طريقة لنكسب الفرنسيين لصالحنا. وقتها رح نقدر نجبر الامريكان يتراجعوا عن مواقفهم ببرلين الغربية. وشو رح يكون احسن من فيلم عن الفوج الفرنسي البطل اللي قاتل مع الجيش السوفيتي العظيم، مو هيك؟ بس هي القصة قصة سياسية، وممكن يوقعوا معاهدات نووية. شو اللي ممكن يعملوا قسمنا الصغير؟ فهمني. ما أنا طلبت إنه نفكر بصوت عالي. بعتذر كتير، بس السيارة طفت معي بنص غوركوفا وما عاد اشتغلت بنوب. مراتوف، جيت بوقتك. حضرتك شو بتعرف عن نورماندي نيمان؟ هدول أسطورة، شي فاخر. وفرنسا كلها حملتهم على إيديها، وجماعتنا هدول طيارات مقاتلة ورجعوا فيهم على بلدهم. ممتاز كورنييف. ايه صحيح. هلأ خلينا نعرف مين من طيارين هالسرب لساته عايش. ومنعطيهم شهادات تقدير. لا، منجيب واحد منهم على العرض بموسكو. يا رفاق هالأفكار كتير حلوة، بس لو ما كان العرض الأول بعد 3 أيام. تماما. بس خيار ممتاز. 9 أيار بيكون عيد النصر. بالمناسبة كأنه الرفيقة روتا عندها اقتراح. ايه، زوجي حكالي انه في عندهم بالقطعة بمناسبة 9 أيار بدهم يعملوا عرض جوي. برأيي ليش ما بنقترح على الطيار الفرنسي يشترك بهيك عرض مثلا بتوشينو؟ مين رح يشوفه بتوشينو؟ بظن انه الأحسن انه يطير فوق السينما. بظن انه ما في صوت أعلى من هيك. بس صدقيني إذا بدنا بنقدر. بدبر موافقة من اللجنة المركزية. مراتوف، بدي تتواصل مع سفارتنا بباريس فوراً. يلا على شغل لشوف. أنا حروح أتصل بالسفارة بباريس. غريغوري، ممكن تفهمني شو كان هاد؟ عن شو قصدك؟ تعرف قصدي بخصوص التصرفات اللي عم تساويها؟ لعيونك رح حكيكي بوضوح. وعدتك قبل أسبوع إنه بأول فرصة رح أطلع لفوق ورح أترك لك مكانك هاد، ما هيك؟ وهلأ هي الفرصة إجتني، وأنا حابب كتير استفيد منها، وهاد اللي عم حاول أعمله بصراحة. فشو رأيك؟ أعطيني باريس. إيه باريس، منطقة أديون. 3-7 1. ليك ليون، شو بتختار؟ كرة طائرة ولا الهوكي؟ مرحبا. عم بتفكر بموعد لكلافا؟ في كم معلومة حابب أعرفها. أركاش، منها. بتعرف الفرق بين الهوكي وكرة الطائرة؟ بكرة الطائرة الطابة أكبر. طيب، ممكن تفاصيل بلاها. أكثر؟ أنا رفيقك وعم بنصحك بلاها. في عندك فرص أحسن. طيب، شكرا لك. نورماندي نيمان، روح أنت وياها لهنيك. ممكن؟ شو مشان نورماندي نيمان؟ دبلوماسي أخذ صبية على العرض الأول اللي فيه، رقم التليفون؟ وحياتك رح تموت الرقم كان فيك. عندي وطار. بعدين أنت وشطارتك. شو قصدك ليون؟ أنت تغزلت طيب، فيها. في أي وسيلة تانية للتواصل غير هيك؟ طيب، تمام. تطلعوا من بحاول أحصل السينما عليه بطريقة. شكرا لك. دغري بتقلها شعر، بتجيب قصيدة لياسينية ودغري بتقرا عليها. بتطلع بعيونها فهمت؟ إذا ضلت عم تطلع فيك فوراً بتقرب طيب وبتبوسها. ماشي، شكرا لك. بس شلون؟ معقول ما بتعرف تبوس؟ بتعد لل5، وإذا البنت ما هربت بتكمل تحليل المعلومات. وبتتجرأ وبتروح. لوين؟ ايه تمام، هن حكوا معي من شوي. شو هالقرف ليون؟ أنت عن جد كتير وقح. معلومات لساتني عم البنت محترمة. عم حاول ساعدك. كل شيء قدرت احصل عليه هو بس كم اسم، وما راح يفيدونا باي شيء. بما أنك خويف هيك إذا استجد معي شيء دبر حالك. عملت اتصالاتي مع 6 طيارين. لا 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 لا، وهذا كمان لا، كلياتهم رفضوا الفكرة. ورجيني. مفهوم.
شو فينا نعمل لنحل هالقصة؟ أندري أنت عم تقول 6 طيارين رفضوا، بس بالقائمة في 8. ايه اكيد. هلا ديوري مريض وشابرييل لما اتصلت بالسفارة قالوا لي انه ما رح يقبل، هو عايش بإلزاس ومتنازل عن الوسام وراتب التقاعد وما عم يروح على اي محل. اتصل في أندري. شو؟ مو أنت الوحيد اللي حابب يترك هذا القسم، عم يقترحوا عليك مكان شويكو، صح؟ بجوز صح. طالما هيك معناتها فيك تساعدني بإني أخذ الموافقة على مشروعي. شابرييل وافق بعد ما سمع اني من وزارة خارجية الاتحاد السوفيتي. شو قلنا مشان البطاقات والحجز؟ اسمعي شو، برأيي ما بصير تروحي على الموعد. شو يعني ما بيصير؟ هيك أنا بعرف هي النوعية، إذا رحتي بفكروكي فريسة سهلة. أركاش؟ شو عم تحكي؟ هو مو هيك. صدقيني كلهم هيك. وشو لازم ساوي؟ بتروحي معي وقت شوفه؟ إيه بروح معك، بس خليه يجيب معه واحد من رفقاته بالشغل، دبلوماسي. طيب. بلبس هاد؟ ايه. ليوشا شو عم تعمل؟ قولي. شو؟ فتل راسها؟ لا أبدا، في عنا كشف صحي، مشان هيك قلت بقوي حالي. شلون الوضع؟ كتير منيح. شو شغال؟ منروح لعند البطاط بالبحرة منروح ومناكل بوظة. ومناكل بوظة أمرك. شو الأخبار؟ تمام. أنا بعرفك، أنت الخالة اللي بالتلفزيون وكل يوم بتطلعي بالأخبار. هي اسمها جالينا بابا وهي صديقتي. مرحبا، انت بنت كتير حلوة وأنيقة كمان. وحضرتك شلون طلعتي من التلفزيون يعني؟ لا، جيت من البيت، اليوم عنا عطلة بالتلفزيون. تيتا تونيا بتتابعك دائما. عن لك مو تيتا تونيا، أنطونيا إيفانوفنا، حكينا من قبل. قالينا أنا بعتذر، ما عنا وقت أبدا، عندي شغل مهم ومضطر إني وصل آنيا على البيت قبله. ليش عم تبكي؟ ما بدي روح على البيت هلا. آنيا خلص حاجة تبكي. آنيا أنا بدي أتمشى، ما بدي روح على البيت، أنت وعدتني. بتعرف شو؟ روح أنت على شغلك المهم وأنا وآنيا بنتمشى شوي، بعدين بوصلها على البيت. موافقة؟ اتفقنا؟ بس ما عاد بدي أشوفك عم تبكي. ها، شكرا جالينا، شكرا. هاتي ايدك، يلا. ايه ليون. اوه قالوبا، شو جابك لهون؟ بصراحة بدي اعتذر مشان امبارح. ولا يهمك، نسيت الموضوع. شو بدك؟ اسمع، بتروح معي على الموعد؟ عندي ملاكمة. مو هلا، انه قصدي يعني اذا بتروح بكره كلافا ناوية تجيب رفيقتها معها على الموعد وموراتوف متزوج وما في غيرك تروح معي. أنا وقح وأنت بتعرف. ليون لو سمحت. طيب احكي لي لشوف شو قصة هالرفيقة. رح احكي لك كل شيء. يلا بعد الفطور رح ناخدكن دغري من الأوتيل. ترجم له. جابونا بيوم عطلة لحتى نطعمي بطل. بتمنى تكون جاهز. شكله
بدنا نحاول تعيس وكتير وحيد. طبعا ما حبيت. عنا بالجدول سيد شابرييل لقاء مع رفاق المحاربين. Ensuite est prévu au programme une rencontre avec les compagnons d'armes. وطبعا الطيران الجوي. Et naturellement le vol. بتحب صبلك؟ لا شكرا لك. أنا عندي شرط واحد. تفضل قول وإذا بقدر منحاول نلبي. شكرا كتير لتفاهمك. 1943 mon frère Richard Chaprel avait 24 ans. بال 43 كان عمر أخوه 24 سنة. Il avait rejoint les résistants polonais qui avec l'armée rouge ont pris d'assaut la ville de Vilnius. انضم للفدائيين البولنديين وهجم مع الجيش الأحمر على فيلينيوس. Mais après que la ville a été prise par les Russes, بعد ما دخلوا الروس على المدينة mon frère Richard a été immédiatement arrêté. On l'a accusé d'être du côté de nazis. Traduisez. Perevadite. موراتوف ترجم. قبضوا على أخوه ريشار بتهمة مساعدة الفاشيين. On l'a fait disparaître quelque part au fin fond de la Russie, dans un camp. Je m'efforce depuis 10 ans de rétablir le nom de mon frère, ou moi de savoir où est sa tombe. إله أكثر من 10 سنين عم يحاول ياخذ تسوية لأخوه أو يعرف وين قبره. Mon frère n'a jamais été du côté des nazis. Il a combattu de votre côté, pour votre pays et pour le monde entier. Et c'est comme ça que vous le lui rendez. عم بيقول أخي ما كان بصف النازيين بنوب، حارب بصفكم ومشان بلدكم وكل العالم، وأنتوا بالمقابل هيك كافأتوه على هذا الشيء. سيد شابرييل، بوقت الحرب مو بس بالاتحاد السوفيتي، بكل العالم صار في بوقتها أمور كتير بشعة، ولهيك هالموضوع Pas est un mot. Yes 10. J'exige la réhabilitation post-mortem de mon frère. أنا بطالب بتسوية وضع أخي بعد ما مات. للأسف نحن ما في عنا صلاحيات بنوب. En ce cas, adressez-vous à votre direction. طالما هيك احكوا مع قيادتكم. طمنوني كيف الوضع؟ ممتاز إجت القيادة. مسيو شابرييل، بيريكوف غريغوري فلاديميروفيتش. حلو كتير هاد كلام. Vous voulez que le monde entier découvre cette page de l'histoire de l'amitié franco-soviétique? عم استنى غد. بدكم العالم يعرفوا هالشي باحتفالية الصداقة الفرنسية السوفيتية مثل ما بدكم. بتوقع انكم فهمتوا شو اللي صار هون. وأنا بتوقع ما في داعي أطلب منك ما تكتب هالحديث بالتقرير. توقعك بمكانه. مسيو شابرييل، مسيو شابرييل. ما بدي أتحرك من هون. خلي بابا يجي وياخذني فوراً. آنيا لو سمحتي، أنت بتعرفي إنه بابا راح لأنه عنده شغل. وشو يعني؟ أنا ما رح روح من هون. ما عم صدق عيوني. قالينا أهلين. شو يا صبايا، بدكم أي مساعدة أو توصيلة؟ أنا ما رح روح على محل. نحن ما تعرفنا مين هي الصبية الحلوة اللي عم تخانق؟ أنتيشكا بيريكوفا. هذا إيليا، سلمي عليه حبيبتي. شو رأي أميرتنا الصغيرة؟ نروح مشوار مع بعض ونشوف الخيول كيف عم تتسابق. وهدول الخيول حقيقية؟ طبعاً خيول حقيقية. طيب هي الخيول ليش بتتسابق؟ ليسلوا الناس الحلوين يلي بيخانقوا مثلك. شو؟ منروح؟ معناها خلينا نروح على السيارة. أنت مجنون يعني؟ هي شو بيفهمها بسباق الخيل؟ وين المشكلة؟ بالنسبة إلها رح يكون مثل حديقة الحيوان، لا تخافي بنوب. تفضلي. بيريكوف، يعني مليت من عيشتك هنيك؟ جاي عبالك انه تطلع ورا شويكو؟ اشرح لي شو اللي صار مع الفرنسي. اهلا بالرفيق فالنتين. انت مستوعب الوضع؟ بعملتك هي رجعت علاقتنا لسنة 1812
مع باريس. من شان هيك الغي العرض الجوي ورجع الفرنسي على بلده بأسرع وقت. فهمت علي؟ رح يعمل هنيك مقابلة. قريشة، فهم علي. إذا انفجرت القنبلة أنا ما فيني ساعدك بنوب. هاي رح تكون أسوأ من حقول المريخ. وبعدين مين اللي فكر إنه يجيب الدب على كرمنا؟ بصراحة قسمنا. لو في مسؤول ما بنعرف وين كان راح القسم. يا رفيق فالنتين، لو كان في مسؤول شبريال ما كان طلع من هون. قريشة، هاي مسؤوليتك. المهم قريشة، أنت زلمة واعي. يا إما بتسكر هذا الطيار الفرنسي، يا إما بتقرر مين رح يتحمل مسؤولية اللي صار. مفهوم؟ غريغوري اسمعني، إذا بيحكي عن الموضوع ما في خطورة علينا. هو أصلا ما بيعرف إنه أخوه هون ونحن فينا ننكر. أنت جهز حالك والحقني. امتى بدنا نروح لعند الخيول؟ بعد شوي آنيا. خيلنا بالمقدمة. انت من شوي قلتي لي هذا الحكي. بتلتك استعجل، بتلتك اسبقوا أسرع. لا كان كتير قريب على فكرة. يمكن أنا وياكي راهنا على حصان الغلط، ومشان هيك أنا لازم بهدل المخبر تبعي. شو نشرب شي بارد؟ ايه امشي. تفضلي. آنيا، آنيا، عفوا شفتوا لي بنت صغيرة لابسة بيرة لونه أزرق؟ شو هالتصرف هاد؟ حدا بيجيب ولد صغير على سباق الخيل؟ ديروا بالكم على اولادكم. تعالي معي. آنيا، صباح الخير. انت شو بتغيد؟ أندري. بونجور. بونجور. بدي تتعرفوا على بعضكم أحسن. أندري موراتوف، واحد من أحسن المختصين اللي عنا. شو مزحة؟ لا مزحة ولا شي سيد شبريال. أندري خلق وربي بفرنسا، وبعد الحرب أهله رجعوا على الاتحاد السوفيتي وبعتوهم على السجن مثل أخوك. أندري بنفسه رح يجيب الأرشيف ورح يجمع المعلومات عن أخوك المتوفي، وإذا منسبة اللي عم تقوله رح يعملوا إعادة تسوية للوضع. أنا بوعدك بهالشي. أنا ما عاد صدق الوعود. أكيد مفهوم. طيب وإذا جبنا لك الملف الشخصي لأخوك، بهالحالة بتعرف وين مات ووين هو مدفون؟ مأكن لبكرة بس. وإلا ما رح أسكت. مفهوم. لبكرة. أوروفوار. كنتي قولي لي كنت صبيت عنك. روتا، طلعي فيني. بركي عم يكذب وما في شي. لو شفت عيونه كان في عنده هدف ومصر عليه. لازم نلغي العرض. صحيح خبرنا الصحافة، بس مو مشكلة منقول لهم انه صار في عطل بالمحرك. شو رأيك؟ ما تلغي شي. لغولنا الطلعة بال47 ومن يومها 9 ايار ولا كأنه عيد. لا الاستعراض ولا العطلة مهمين. بالنسبة لنا هالشي ما بتعرفي قديش هو مهم. بس شابريال عم يحاول يبتزنا. شو يعني رح يزت مناشير من فوق؟ ما بعرف شو بدي أعمل. خليني أحكي معه. اثنيناتنا طيارين ومحاربين كمان، وطلعنا من هاي المذبحة. بتشوفي رح أقدر أشرح له. ما عم يطير مشاننا، مشان المحاربين القدامى.
نحن شو دخلنا لا يعاقبنا؟ ليوشا أنا ما بدي دخلك بهي القصة. أنا مشان هيك مستعد إني ألبس بيريه فرنسية وطير. حلوة كتير عليك. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. أنا رايح دور مسكتك. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. أنا رايح دور. نيكولاي مرحبا. بعتذر جاي بلا موعد، بس الموضوع ضروري. تفضل، ليش واقف على الباب؟ أهلا مرحبا. تفضل. لو ما كان الموضوع ضروري. هوب. كوكو. مرحبا. ميخائيل. غريغوري. آنيا أنت وين اختفيتي؟ تعي بسرعة لعندي. عفواً مرحبا. روقي شوي، بدك تطولي بالك. شو هي تعي بسرعة؟ انتي شو بتقربي البنت؟ أنا ما بعرفهم. خلي بابا يجي وياخدني من هون. طيب وين أمك؟ ماما ماتت من زمان. انتي بتعرفي وين لقيناها؟ جوا الاسطبل. أنا كنت عم تعمل الخيول. انتو مستوعبين انه كان ممكن تنأذى؟ حضرة الرفيق اسمعني، لو سمحت رجاء استوعب وضعي. حتى يمكن انك بتعرفني، غالينا فولينا، مذيعة بالتلفزيون. مزبوط، أنا بعرفك، بس حتى لو بعرفك يعني أعطيكي بنات الناس بس لأني بعرفك؟ اتصلي بأبوها فوراً. بترجاك انك تساعدني يا رفيق. ابوها مشغول كتير، هو دبلوماسي وما بدنا انه نشغل له باله منشان هيك شغله ابدا. بابا ما بينشغل باله. ماشي يا عمو الشرطي، خلينا نروح أنا وخالته غالينا. خليها تاخدني على البيت لشوف. أوه. أكيد حاسس بطعم الخيريس. كان في برميل معتق وفيه خيريس، لهيك الويسكي هيك طعمته بصراحة. شوف هلأ أنا ما بفهم غير بالفودكا. وأنا شو تعمل؟ عاشق الإنجليز. قريش، بتتذكر بالسنة الرابعة بعيد ميلادي كنتوا بدكم تخطفوني من السكن الجامعي. مو أنت اللي خفتي تنزلي على الشراشة في وقتها؟ مزبوط. بتذكر وش هداك الحارس؟ ما يكلهته لحتى أنت وكولا. قريش أنا آسفة. ما في أي مشكلة، عادي. بصراحة مايكا كانت بنت بتجنن، ما رح يجي مثلها. معك حق. أنا طيارة حربية. يلا يا طيارة حربية على النوم. يلا تعال بابا مشغول. يلا يلا حبيبي، يلا بسرعة. يلا على التخت. اجيت له شابرية، مو عرفان. ايه سمعت اللي صار. عن جد شغلة حقيرة. مين من جماعتكم خطر على باله هذا من بين كل الطيارين الفرنسيين؟ روتا كارلوفنا، واختارته لأعلى التعيين. بلاومنة؟ طيب لك الوضع هيك ما بيطمن أبدا. بعد ما يعرفوا شيء بالمكتب الرئيسي الثاني بصير التقرير عندي على الطاولة، فبقدر آخره يوم. بتلحق تحلها؟ بيكون ممتاز. اسمع كولا، بكرة رح يجي لعندكم حدا من طرفي وبده قضية واحدة ومحددة. بتساعده يا ترى؟
ممكن ساعده. بالمناسبة فعلا غريب. تتعود عليه. بتعرفي أنا تجاوزت القصة ببساطة. أنت مانك غلطان. ومين الغلطان لكان؟ الحياة وعمك كمان. هذا الفرنسي شابرييل مستعد إنه يعمل مشكلة دولية مشان ذكرى أخوه، وأنا بعد كل هالسنين ما حاولت حتى أعرف وين هن المدفونين، ما عملت أي شيء مشانه، ولا شيء بنوب. أندري، أنت كنت صغير. إيه بس بعدين كبرت. نيلي، أنا تخليت عن ذكرى أهلي، حتى فيك تقولي إني نسيتهم نهائياً. موراتو فكر معي، لو وقتها أنت ما عملت هيك مين ووين كنت رح تكون؟ جالينا؟ شو اللي جابك لهون؟ قريش، بالأول وعدني ما تعصب. هلأ كل شي منيح، بس لازم خبرك باللي صار. قولي لي شو اللي صار؟ أنا وآنيا رحنا على سباق الخيل اليوم وأنا ضيعتها هونيك. وينها؟ لا تخاف، هي كتير منيحة ونايمة هلأ. جالينا؟ معقول أخذتي بنتي على مضمار الخيل؟ فكرتي بهالتصرف قبل ما تعمليه؟ من شان هيك جيت لهون لأعتذر لك.